أيام كنا نجتمع مع العائلة في رمضان ونفطر معا ونصلي التراويح. يا ليت أيام زمان تعود، يا ليت أيام زمان تعود، يا ليت. الماضي يمر ثانية. أيام البراءة والطفولة، أيام الضحكات واللعب، أيام كنا نلعب في الحارة ونركض في الشارع ونلعب الكرة مع الأصدقاء ونضحك حتى نبكي. أيام كنا ننتظر العيد بفارغ الصبر ونشتري الملابس الجديدة ونأكل الحلويات.